Hi guys، الكوسة محشي بلبن أمه. عندي هالكوسات أنا نعاهم بالمي، هلا بصفيهم من المي، غسلناه وصاروا نضاف. هلا بنغسل الأرز، هلا بنجهز الحشوة، بنضيف اللحمة، بنضيف الملح، القرفة الناعمة، بهار الأبيض، بهار الأسود، بنقلب. هلا صارت عنا الحشوة جاهزة، قليل من الزيت طبعا. هلا الحشوة جاهزة، بدنا نحشي الكوسيات. طبعا كل حبة بنحشيها نصها، ما بنحشي أكتر من نصها، تمام. وهلا بدنا نعمل شوية قبلمة. هلا أنا هون الكوسة محشي بلبن أمه وعامل شوي قبلمة، تمام. هلا بترك شوي على جنب للقبلمة. أنا عندي هون حشوة القبلمة، عندي شوية بالثلاجة طالعتها، بدي أعمل شوية قبلمة. تمام، هلا هيك enough بكفي. هول قبلمة للقلي وهول الكوسات للسلق، الكوسة محشي للسلق. هلا بنضيف الملح، بنضيف المي، مية الصحة، بنغطي على النار. okay، هلا بنقش الزفرة. هول اللي حاشينه الرز ولحمة فقط. هلا بعد شوي بنضيف اللبن أمه. هلا بدنا نعمل test على الحبايات، استووا ولا ما استووا، بدنا نشيك عليهم. okay، هلا هيك استوت عنا. هلا بنطفي النار تحتيهم، بنصفي المي منهم، نترك شوي مي على جنب. هلا هون انا عندي اللبن، لبن المعزة، طبعا استخدمت انا لبن الماعز. okay، بنحرك mix، بنضيف الملح، بنضيف الزبدة. انا اللبن الصراحة بضيف له زبدة، بيعطي نكهة كتير طيبة. okay mix. هلا بضيف شوي من المي اللي سلقنا فيه المحشي، الكوسة المحشي. okay، هلا بنزل بالنشا ليشد معي. هلا بشيل منهم شوية للقبلمة، تمام. هلا هول الكوسايات انا بدي صفيها، بسقطهم مع اللبن واتركهم يغلوا تقريبا 20 دقيقة على نار هادية. هديك المكسورة معلش عادي بناكلها. okay تمام، نتركهم هلا على نار هادية تقريبا 20 دقيقة. هلا بنروح بنجهز التوم مع النعناع. okay، عم ندق هلا التومات، اضفنا هلا النعناع، بندقهم مع بعض، نخلطهم مع بعض. هلا بناخذ جزء منهم للكوسة محشي للبن امه. okay بنحرك. هلا هيك صارت عندنا تقريبا طبخة جاهزة. بنروح بنقلي هلا القبلمة اللي حاشينه اللحمة، الكوسة اللي حاشينه اللحمة، هول قبلمة هول. okay هلا هيك قليناهم. هلا بنضيفهم مع اللبن، مع اللبن امه. هلا القبلمة صار عندنا جاهز. هلا بنضيف لهم الثوم مع النعناع، وهيك صارت عندنا جاهزة. القبلمة جاهز، الكوسة لبن امه جاهز. طبعا القبلمة بنقدم معه رز ابيض، هيدا لا ما بده رز ابيض. هلا عم نسكب، تمام. هيدا رشة نعناع خفيفة على الوش. الكوسة محشي باللبن امه صار جاهز عنا. هلا بنروح بنسكب القبلمة ونقدمها مع الرز الابيض. وصحتين وهنا وبالعافية عليكم. شكرا على المشاهدة.